شرفك. هيدي كثير بحبها. Somalia, and I am not different from the Ethiopian workers who are here, because what applies to them and the racism that they face every single day also applies to me. So I have to speak up and show the Lebanese community, if you give these women their rights and their basic rights, they can excel in every single thing. في محاكم دينية لازم تنقرض. أنا حياتي حرة فيها وحرة أعمل اللي بدي إياه بدولة مدنية. نواب وسلطة فاسدة أخطر بكثير من الكورونا. اليوم عيدة وأنا نازلة عن كل امرأة ما فيها تنزل. مش من حقك تتحرك، مش من حقك تتحرك. هي بحق لها انه تنزل على الشارع وما تخاف من حدا، وما تخاف انه حدا يتحرش فيها او حدا يغتصبها. حق المرأة تغني وترقص بالشارع وما حدا له حق يدق فيها. كفى.